الحمد لله شفنا هالاند. رسميا احنا شفنا هالاند وشفناه في لعبة Clash of Clans. هالاند كيدخل لعالم ال gaming، وهاد المرة غادي يدير شراكة مع لعبة Clash of Clans. اللي ما كيعرفش هاد اللعبة هادي، هي واحد اللعبة استراتيجية حربية. ال concept ديال هاد اللعبة هادي هي انك كتأسس قرية ديالك، ومن بعد ما كتأسسها كتهجم على قرى أخرى وكتجمع الموارد اللي فيها، كتأسس الجيش ديالك والمملكة ديالك، وكتكون انت هو زعيم القبيلة. ما غاديش نزيدو ندخلو في التفاصيل هاد اللعبة، حيت الصراحة لعبة ممتعة واللي أنا شخصيا كنت كنلعبها من 2015، يعني لعبة قديمة بزاف. لعبة دابا دارت حدث كرة القدم وجابت هالاند كشخصية رئيسية فيها، وهاد الشخصية هادي عبارة عن skin للملك البربري، وهذا هو كان السبب علاش هالاند قبلها بيوم كان دار داك الصورة ديال داك ال moustache الصفر واللي كتدل وكترمز على شخصية الملك البربري في لعبة Clash of Clans. كان معكم بوحمل نيوز، إلى خبر آخر.